يوم انا جايب لك خبر سار. عافية وليدي، هم زين جبت لنا خبز حار. خبز حار؟ يوم يا خبز حار، انا جاي اقول لك انا تخرجت. اسم الله عليك وليدي، ليش تخربطت؟ يوم انا لا تخربطيت ولا انا مخربط، انا جاي اقول لك انا تخرجت من كلية الفنون الجميلة. واسفة عليك وليدي، شلون تتحارش بجميلة؟ يبو يوم كافي كافي، عاد مو فضحتينا بين الناس. عيب عليك وليدي، وفوقها تقول ما عندي احساس. يا يوم هاي سوت يا قصة. اي ما دام جت الحصة خل نروح نجيبها. يبو يا حصة، يوم راح اقول لك اخر مرة، افتهمتي افتهمتي، ما افتهمتي يطبني طاب. وليدي ليش تكسر القلوب؟ يبو يوم وين السكينة؟ اريد اذبح نفسي. وليدي بالمطبخ. خو هاي سمعتيها زين؟ لا وليدي الصوت دا يقطع، غير اتجاهك. يمه صدق كذي انا قابل دحكي بموبايل؟ يا وين بالفراش؟ شقد عيب، ايش كبرك بعد تصير؟ يا يمه راح اقتل نفسي. هالنوب على نفسك، شجاك؟ خاف ماكل دهين ونايم. يمه تسمعيني زين؟ يا حسين ابن اختك. يبو يمه انا ليش هسه عايش؟ اطلع ولا 3 بالليل بلع التجوال بلا هوية، شو ما حد يوقف علي ويلزمني، اروح الباب الشرجي وشايل جنطه هلبة عصابة توقفني، بس حرامات ماكو زلم. اشوف ذولي بالشارع يمشون بسيارات ومعبر قدامهم ولا عبالك خابصيني هلاو هلاو ما هلاو، تقول صايرين نسابه. يمه تسمعيني؟ رايح ابدل دبه الغاز لان خلصت. روح وليدي، الله يفتحها بوجهك. هلا خو ابد دعوتك ما مستجابة. رحم الله والديك يمه.